الشريط ده محمود ياسين بعد ما بيقول لها ان هو هيمشيها بالهدوم اللي عليها، فنجلاء فتحي وهي بتفتح باب الدولاب بيكون عليه مراية، فضرفة الدولاب وهي بتتحرك بيبان عليها مصور، وكمان بيبان عليها واحد تاني، وفي الاخر بيبان محمود ياسين. بامكن هيد الوحش بيكشفه وبيشعلطه في الهواء، بس وهو بيتشعلط في الهواء بيبان الواير اللي هو متعلق فيها وهو بيعمل اللفة. عثمان وعلي لما العربية بتقف وبيبصوا على الكاوتش بتاع العجل ما بيلاقوش فيه حاجة، بس بيفضلوا ساكتين وباصين على العجل، فبيبان صوت المخرج وهو بيقول لهم يلا. ده فاكولتي. المشهد اللي كان في المعمل بيبان على ازاز الحوض انعكاس واحد من طاقم التصوير. وش اجرام عشان يصوروا المشهد بتاع التقديم لوظيفة السيكيورتي، ويجيبوا ان كل المتقدمين للوظيفة ناس عمالقة بالنسبة لمحمد هنيدي، وقفوهم كلهم على بنش وخلوا محمد هنيدي واقف على الارض عشان يبان فرق الطول بالنسبة له كبير، بس لما بيطلع قدام عشان يتكلم الراجل اللي اقصر منه بيبان الحاجة اللي هم واقفين عليها. The Rats طول الفيلم بيشيروا للمرض اللي بيسببه الفار باسم ويل. These rats are carrying Wheels disease. Well, she said it was a rat bite. She's almost certain that it's Wheels disease. So what about this Wheels disease? I'm 99% certain it's Wheels disease. كل الشخصيات حتى المتخصصين بينطقوا الاسم غلط، بس المشكلة ان هم مش بس كانوا بينطقوا اسم المرض غلط، لكن كمان قالوا سبب العدوى غلط برضه. اللي اتقال في الفيلم ان الانسان بيصاب بالعدوى دي لما الفار يعضه. Well, she said it was a rat bite. It was a bite wound. مرض وايل بيصيب الشخص لما يلمس بول الفار المصاب بالعدوى. كلام الليل اشرف عبد الباقي وهو بيتكلم مع الراجل بتاع الورد بيقوله ان الشقة في الدور السادس، بتاع واحده اسمها جديده. لكن لما بيشوف محمود قبيل وهو طالع الاسانسير الكاميرا بتجيب ان الاسانسير بيقف في الخامس. يا نهار اسود. اتس الايف. النور بيتقطع على البيت كله، بس البوليس لما بيخبط على الباب بشكل ما بيعرفوا يرنوا الجرس، برغم ان الجرس بيشتغل بالكهرباء برضه. امرأة في الطريق هدى سلطان بتخلص الجملة بتاعتها وبتخش شمال وتكون بعيدة عنه. في اللقطة اللي بعدها على طول والراجل بيكمل الحوار بتاعه بيبقى جنبها على طول. ده شاينينج، الحوار اللي بين الولد وامه على الفطار. الولد وهو بياكل الساندوتش في لحظة واحدة بيخلص كله. ده لأنهم قعدوا يعيدوا كذا مرة، ومع كل إعادة الولد كان بياكل، فعشان كده خلص الساندوتش. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، ولو دي أول مرة ليك هنا ما تنساش تعمل سبسكرايب. شكرا للمشاهدة.